على كل نعمة زرعها بقلب رانيا، على هالموهبة الخارقة يلي حطها بقلبها، خلينا نحن نتعلم الحكي من رانيا. بداية بقلكن نيال لبنان يلي فيه ناس مثل رانيا، يلي فيه ناس مثلكن بيشجعوا الفن والكلمة وبيعطوا قيمة للإنسان، هيدا يلي عم نفتقرها بكتير بلدان. بداية بكل عز وافتخار أنا وياكم بنبلش بالنشيد الوطني.